كلياتنا ايد وحدة، منموت سوا ومنعيش سوا. شايفتك شو عم تعمل. واي حدا بيقرب علينا بنقتله. نحن وصلنا لهذا اليوم بس بسببي أنا. وين ما كانت العيلة راح يكون بيت. اجا واحد حشرة وجايب معه شوية حسالة واستولوا على الحفرة. طبول الحرب قرعت الآن، حرب قد لا تحابي أحدا. بابا قبل ما يموت قال لي إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. أسلمت لرب العالمين. أنت مجرب شعور إنه تقوص أبوك بإيدك؟ ألف الحمد لله إنه ما عندي عدوين مثلك. أنت واحد مجنون. أبي مات، لهيك من هلأ ورايح ما حدا بيتدخل بالتاني. أنت التمساح ما هيك؟ صح. عمي رح يتركني بحالي إذا أنا ما سبقته وقتلته. لكن وين الشغل اللي عم بتقولي إنك خلصتيه؟ أنت ما بصير تموت ولازم تضل عايش لحتى تاخذ بداري. وبالأخير الكل بيرجعوا على الحفرة. تشاهدون هذا المسلسل في الأوقات التالية على ميكس وان.